هعيد تاني عشان حصل لخبطه في السكادجول. السيشن دي هي software entrepreneurship panel. It's a business session, it's not a technical session. I did not expect انه يبقى attendance يعني that good, but thank you very much. It's impressive. انتوا يعني شرفتونا في السيشن. انا عايزه ابتدي بس في الاول. انا هقول احنا السكادجول بتاعنا هيمشي ازاي. I will take exactly 10 minutes عشان introduce اتصال، وبعد كده نبتدي بالسيشن بتاعتنا question and answers with both Wael Amin, President of IT Works, and Ahmed Adil, who's the President and CEO of OMS. These are طبعا two of the greatest software companies in the Egyptian industry. The aim of this session is basically ان احنا نتكلم على يعني التجربه behind الشركات. How did it start? Who are the people who started? What are the exact challenges اللي قابلتهم؟ The aim of the session is to inspire from the success stories of these companies, and هناخد يعني نص ساعة يعني panel discussion introducing the company, the people, and having some standard questions. وناخد نص ساعة into question and answers, and basically يعني دي في رأيي أهم جزء من البانل, because this is your chance to ask whatever questions. لناس كان عندها experience founded a company ونجحت and became international, delivering all across the globe with Egyptian know-how and knowledge. It's a very good chance ان احنا نتعلم من السكسس ستوريز دي. انا هبتدي بانتروديوسينج ايه هو يعني مين هم اتصال. معرفش ممكن بس قبل ما ابتدي اعرف في كام ستودنت في القاعه. يعني do you have a company? Are you working? يعني students دول يعني كم واحد بيشتغل؟ كم واحد بيشتغل؟ An employee in a company? اوكي. طيب كم واحد عنده شركة؟ تمام. Great. طيب يعني it's a good chance to introduce اتصال at this very early stage. اتصال is a non-government organization. هي برضه community زي .NET.org. It's a community. It's a legal entity. يعني جهة مصرح بيها انها تبقى community وليها activities. It's a very formal community. مش بس في السوفتوير. It serves information and communication technology at large. الشركات اللي فيها بتكوميونيكيت اند كولابوريت عشان تنفلونس الجفرمنت، تنفلونس كل الانيشيتيفز اللي بتشجع الصناعه بجميع انواعها. السيشن دي is mainly about the software division. اتصال بتسيرف الاي سي تي كوميونتي، انفورميشن اند كوميونيكيشن تكنولوجي، فيها كول سنترز وفيها كل الحاجات بتاع شركات الاتصالات. احنا مينلي يعني فيها بعد كده سب ديفيجنز. الديفيجن اللي احنا يعني جايين نحكي لكم عليه وعايزينكم تبقوا جزء منه هو السوفت وير ديفيجن. الميشن بتاعت السوفت وير ديفيجن ان احنا نستابلش الايجيبشن سوفت وير كوميونتي، وانها يبقى ليها يعني فيري لاود فويس. الحاجات اللي احنا بنعملها تبقى معروفه كويس قوي، تبقى ماركتد، نانفلونس الجفرمنت انفستمنتس عشان تشجع الصناعه، عشان تدينا انفستمنتس اكتر، عشان تدينا اكسبوجر اكتر اول اكروس في كل الاكتيفيتيز بتاعتها. فده الهدف بتاع اتصال سوفت وير ديفيجن. الكي بنفيتس لما يعني كلنا نكم توجذر اي ثينك يعني انا ام فيري امبرست. انا عايزه اقول بس انا ام فيري امبرست بالتايب اوف كام بالاتندنس وبالبارتيسيبيشن. يمكن دي حاجه بالنسبه لي يعني رائعه وما بشوفهاش كتير في الكوميونتي بتاعتنا.
الكي بنفيتس لو احنا بقينا ممبرز اوف اتصال ان احنا نكونكت مع بقيه الاي سي تي كوميونتي. السوفت وير اندستري صناعه بتشتغل ما بين صناعات مكمله كتير جدا، وكان gain a lot of power لو عملوا collaboration towards common goals. اتصال is يعني بلاتفورم عشان نكونكت مع بقيه الاي سي تي كوميونتي. اي benefits بتحصل حوالينا، اي initiative you get to know about and you get to be an active participant عليها. You get a lot of subsidized trainings, a lot of subsidized exhibition participation، وكل يعني benefits كتيرة جدا وهي موجودة يعني you can learn about it in our site. بس أنا يمكن أكتر حاجة يعني I just want to stress إن هي it's a platform to connect and influence. يعني the power of participation is extremely important. احنا هنا في كايرو بوت كامب على فكره دي اول مره ندخل ونسبونسر ونبقى part of such an event, and the main reason is ان انا زهقت. يعني يمكن دي حاجه كنت بقولها لوائل قبل ما كلكم تدخلوا الاوضه، انه يعني I go to a lot of communities في الوزاره، في اتيدا، في اتصال، وهم نفس الناس، هي نفس الشركات، limited number of companies, and I consider it bad. I consider it يعني defect in our community of software companies. احنا عايزين يبقى في يعني more fresh blood، عايزين نكونكت يعني يبقى في faces جديده بتبارتيسيبيت وبتانفلونس، لانه اكيد في فكر جديد، فكر في الاوبن سورس، في السوشيال والديجيتال ماركتنج، فكر افكار كتيره جدا يعني ديفنتلي هتطلع لو انتوا يعني النيو بلاد ابتدى يجي وابتدى يبقى انتراكتيف. وباي نيتشر الجيل الجديد is much more interactive عن الجيل بتاعنا واللي قبليه، يعني because that's the يعني انا بشوف الناس كلها على تويتر، بشوف الناس بتinteract، that's the nature of يعني their communication. يعني this is something that will make a lot of difference if you decide to participate. أنا مين؟ يمكن ده خليتها في النص عشان بس أشرح علاقتي باتصال. I am the chair of the software division in this event, and in my other life I am the CEO of Link Development, which is another leading software company. And these are my contacts if you decide to interact with me for both accountabilities. The power of participation, again أنا هفضل أقول كده because this is something that من وانتوا صغيرين لازم تبقوا فاهمين. يمكن في فترة في الحياة أو في جيل فقد إحساسه دايما اللي هو قلنا ما قلناش مش هتفرق، عملنا ما عملناش مش هتفرق. I sincerely tell you إنه لا، قلنا هتفرق، عملنا هتفرق. the core point is for you to participate. أنا هطلب منكم طلب. أنا عملت registration على تويتر حاجة اسمها @EgyptSoftware, and I really want this to be the channel for all our activities and software activities. So I want you to share with me as you go out of the room or using my contacts ازاي ايه ناس مين الشركات where are you and how can I follow and retweet your activities. It's very important to be out there, and this is the first starting point. You can join our Facebook group برضو اتصال software division. If you are a member, you can attend our events, and definitely you can express yourself in these events بكل الأشكال. يمكن السلايد دي كانت أكتر للشركات. You're mostly student and fresh blood، بس هقول لكم حاجة. أنا من تعاملي في الكوميونتي كتير جدا بقول لهم، ويمكن في البرزنتيشن بتاعتي للبورد بتاع اتصال آخر واحدة قلت لهم أنا مش عايزة الناس تتعامل معانا زي كده إحنا مائدة رحمن. they only show up when they want to take subsidy، أو لما عايزين ياخدوا مثلا تريننج ببلاش، ولما عايزين يروحوا exhibition بتخفيض، أو I really think yes this is important، okay، ولكن لازم يبقى فيه البارتيسيبيشن، لازم يبقى فيه جهاد النفس اللي هو أعلى بكتير جدا من أي مجرد بدفع الفلوس
بتاعت الاشتراك وباجي اخد شويه السبسيدي في التريننج يعني. ف we are not a subsidy house, we want participation عشان نميك a difference. فالتارجت في 2010 is to connect يعني this is an event as a starting point where we want to connect to the Flash Club. Join us if you are not a company. Unfortunately يعني you cannot join us. If you are a company you can join us formally in اتصال. If you are not a company you can follow us, you can be part of our group and you can help us برضو يعني in ideas onto events اللي احنا بنعملها دي مفيدة ولا لا. Where are the things we can collaborate? Sorry? This is a very important point. ممكن نكونكت ونبقى بنعمل mutual activities زي ما احنا عملنا هنا يعني. This is exactly ايه اللي جاب يعني الكونكشن دي هي اللي جابتنا ان احنا we were connected يعني to .NET org and then we knew about the event. Definitely and we can sponsor, we can come and speak and يعني sponsor a lot of activities يعني definitely through يعني the Twitter and the Facebook channel. تمام؟ طيب احنا we will take لغايه 1:30 some basic discussions. يعني هيبقى فيه introductions. انا على فكره قبل الايفنت امبارح I spent a lot of time asking يعني people on Twitter what kind of questions you want to ask وكده. هو الناس يعني عملت لي ريتويت كتير جدا بس ما حدش بعت لي ولا سؤال. I got a lot of repeaters بس none of the actors يعني. ف يعني which is يعني it's a starting point بس يعني I really يعني urge to send the question and I expect ان شاء الله انه برضه يعني نبقى interactive during this session. تمام. احنا معانا وائل واحمد and وائل we start with you. انا لما قلت لهم على السيشن قلت لهم ان احنا هنتكلم من الاول خالص يعني. احنا هنتكلم على how did we start الشركه دلوقتي فين and هتروح فين. ف how did we start انا قلت لهم يعني when were you born رحت المدرسه فين. من الاول يعني. انا يعني اتولدت سنه 75 فعندي 34 سنه 35 سنه. خلصت جامعه بدري يعني دخلت جامعه كان عندي 14 سنه لما خلصت 18. واي تي وركس اكشلي يعني تاني شركه احاول فيها يعني. اول محاوله كانت كنت لسه في الجامعه يعني في اخر سمستر في الجامعه انا didn't go very well يعني. بس اي تي وركس كانت تاني اتمت والحمد لله يعني. احنا we started off كان عندنا 1 كمبيوتر و7 اشخاص. الريشيو كان بايظ خالص يعني. it took a lot of work وطبعا كان في توفيق كبير عند ربنا بس we kept going at it يعني. دلوقتي بقالنا 16 years in business. We're one of the largest software professional services in the region. We service يعني large customers و large governments across العالم كله. And we're very proud of what we have achieved. واعتقد يعني انا لما حاليا طلبوا مني to participate النهارده يعني انا my intention انه حد من الاوضه دي او كتير من الاوضه دي you go out and achieve much more success on IT Works وفي وقت اقصر كتير من IT Works يعني. انا بيتهيألي انه 16 سنه to get to being one of the largest firms in the region is too long. يعني انا I consider it a failure يعني. I hope انه you can grab onto this ambition and you can avoid a lot of mistakes اللي احنا عملناها to be much more successful in a much shorter period of time. لانه هي البلد والريجن يعني محتاجه كده. محتاجه انه شركات مصريه وشركات عربيه تتفورم وتبقى successful وتبقى contributor للكوميونتي to help generate wealth للناس اللي فيها بس كمان to help الحكومات والشركات والمؤسسات التعليميه وكده اللي موجوده والصحه to really deliver better services يعني للcitizens و make it a better
place to live here. استني الاسئله كلها بقى انا لسه ما ابتديتش. انا بقول لك انت اتولدت فين؟ لا معلش يعني because I think it's very important يعني انه الناس يعرفوا التجربه من اول يعني فكره اوائل فعلا دخل الجامعه عمره 14 سنه يعني فده مش كيس عاديه يعني فدونت ما تخلوش ده ياثر عليكم يعني. وقال انت كنت اصلا كمبيوتر ساينس ولا بزنس ميجر؟ لا انا كنت يعني انا كنت كمبيوتر ساينس ميجر. وسبيكينج اوف الغلطات اللي انا عملتها يعني انا كنت كمبيوتر ساينس ميجر وكنت يعني فيري انجينيرنج كده فوكس. بعد ما اتخرجت واشتغلت وكده اكتشفت انه الكمبيوتر ساينس ميجر كانت فكره كويسه، لكن كان هيفيدني اكتر كتير لو انا كنت في الفتره اللي في الجامعه وبعد الجامعه على طول. يعني انت ما كانش عندك ما خدتش اي بزنس كورسز؟ لا انا بالعكس انا كنت بتفادى البيزنس كورسز اصلي يعني. انا كنت كمبيوتر ساينس ميجر وكنت ماينر في الكترونكس وكان كل الالكتيف بتاعتي في ماث وكده. ف يعني اعتقد عكس احمد على طول. فيعني جيب لي تو فليفرز يعني. طب ايه الجراديويشن بروجكت بتاعك؟ الجراديويشن بتاعي كنا عاملين ساوند كارد. ده كان قبل ما يتعمل يعني كانت اياميها البي سيز بتيجي بسبيكر يعني بيعمل بيت وكده. فاحنا كنا عاملين ساوند كارد اكشلي كنا عاملين كولابوريشن مع جروب في جامعه عين شمس في قسم الكترونكس وهم كانوا عاملين الهاردوير واحنا كنا عاملين الدرايفرز والسوفت وير والبنك. فده كان الجراديويشن بروجكت. طب ايه اللي خلاك يعني تفكر تفتح شركه اصلا؟ انا اكشلي يعني ما كانش عندي يعني اي شك يعني. انا من وانا عندي 9 سنين يعني اكشلي انا عندي 6 سنين كنت مقتنع تماما بالكمبيوتر. انا هو كل حاجه بدري عندي بدري شويه يعني. هو يأثر عليك لا يعني انا عندي 6 سنين كانت تقريبا اول تجربه ليا مع الكمبيوتر يعني. وكان كنت واضح جدا بالنسبه لي، كان واضح وضوح الشمس يعني انه الكمبيوتر ده حاجه جامده جدا وممكن تغير الدنيا. لكن كمان كان واضح لي يعني انه اهلي مش شايفين كده واخويا الكبير مش شايف كده ومحدش لما بروح مدرسه ولا بروح مع بابا الشغل او حاجه ما بيستخدموش التكنولوجيا دي. فبالنسبه لي كانت واضحه ساعتها يعني وضوح جدا انه يعني there is such a great potential for the use of technology في العالم و no one seemed to be using it يعني. انا والدي ساعتها كان في الجيش فكنت بروح ساعات مع الشغل ما في there's just no presence of this fantastic device يعني موجوده في البيت وانا شفتها وشفت قد ايه البوتنشال وما حدش بيستخدمها يعني. ويعني maybe fortunately او unfortunately لغايه النهارده عندي الشعور ده. لغايه النهارده بروح الشغل بروح الجامعه بروح المستشفى بروح عياده بروح اتعامل في الحكومه ولسه عندي نفس الشعور ان هو يا جماعه ده في كمبيوترز وفي انترنت وفي كميه تكنولوجي that can be applied to make these processes better or to make life simpler يعني. ولسه يعني ما حدش is making use of technology فلسه يعني I have this drive and I think you probably share this drive by being here يعني انه لا ممكن التكنولوجي apply to make life much easier and much better وحاليا مش يعني we haven't scratched the surface حتى. انت لما عملت الشركه عملتها لوحدك ولا كان في يعني جروب اوف بيبل وكانت ايه الفوكس يعني اريا اللي ابتديتوها؟ يمكن ده سؤال برضو I think يعني a great person was guiding me يعني للقاعة هنا. كنا قاعدين نتكلم على واحد صاحبه عمل شركة طلعت أعرفه وهو مركز شوية على يعني horizontal يعني web application. فدايما السؤال هل احنا لما نبتدي شركة نركز في حتة معينة vertical معين ولا نبتدي نعمل يعني web applications and custom development at large يعني which is the best combination؟ انتوا ابتديتوا ازاي and in your opinion دلوقتي يبقى ايه الاحسن يعني؟ نركز في حته ولا نشتغل custom development all across؟ لا يعني احنا اول ما ابتدينا with the focus on graphics يعني كنا عندنا اصلا experiences في graphics space فابتدينا with focus on working with graphics companies. عملنا شغل مع كوريل وعملنا شغل مع ادوبي عملنا شغل مع مايكروسوفت. كان عندكم core competency مركزين فيها هي دي اللي ابتديتوا خدتوا منها الاوبورتيونيتي. I think this was
يعني ساعتها احنا برضه يعني اي نعم دي كانت تاني شركه اعملها، واي نعم كنت خلاص جامعه، بس يعني looking back يعني we got very fortunate. يعني احنا انتهينا ان احنا مركزين في الجرافيكس دي بالصدفه مش بالقصد يعني. لكن looking back on this experience انا اتعلمت انه it's very very important to focus، انه ال possibility to succeed يعني with very little resources. الستارت اب مشكلتها الاساسيه انه you have few resources، كل resources يعني you have. جبتوا الفلوس منين؟ actually دي كانت تاني شركه. انتوا بتقبضوا طيب في الاول؟ لا يعني انا اول شركه خدت فلوس من اهلي وضيعتها. فتاني شركه بقى ما جبناش فلوس يعني we just shoestringed يعني طبعا ما كناش بنلاقي بعض very difficult يعني started يعني جبتوا عقد وعلى اساسه عملتوا funding the company يعني. ما حتى يعني funding the company كده makes it sound like it was a very elaborate process بيحصل معانا. كان عملناش funding the company، احنا كان عندنا one computer و 5 people who shared the vision اللي ممكن نعمل حاجه مفيده وقعدنا نشتغل. كنتوا بتقبضوا كل شهر طيب ولا كنتوا بتاخدوا فلوس ولا بتخلوا فلوس تاني؟ يعني ايه الفاينانشال موديل اللي كان شغال في الاول في الشركه يعني؟ يعني طبعا يعني انا بس عشان بسال السؤال يعني كتير قوي لما بيشتغلوا يعني بنعمل شركه الناس اللي عامله شركه ما بتقبضش بتقبض الناس الثانيه، ويعني is it a good practice bad practice احسن الواحد يجيب funding في الاول يعني your experience in this. طبعا it's clear ان انتوا ما جبتوش funding. يعني ده سؤال I think very important. يعني هو في مدرستين في القصه دي. يعني في الشركات اللي هي بتبقى يعني really bootstrapped يعني بيبقى. Can you explain بس bootstrapped عشان يعني حد عارف يعني ايه bootstrapped؟ bootstrapped يعني بتبتدي بريسورسز قليله جدا ما بيبقاش فيها فلوس خالص، وبتستنى بقى لما الكاستمر يدفع قبل ما تقبض كسالري. لما بيخش يعني لو جبت موظف بتتفق مع الموظف تقول له بص ده انا يعني ما عندناش فلوس ان احنا ندفع شهريا مرتبات في الفتره الحاليه، لكن هندخلك شريك بنسبه من الكابيتال وهكذا. فدي شركه اللي هي بتبقى يعني مبتدئه يعني بموارد قليله جدا وبتحاول بيزيكلي تمشي حالها كده لغايه ما الدنيا تتحسن يعني. احنا ICOs كام واحد دلوقتي؟ احنا دلوقتي حوالي 700. And you exist في كام بلد؟ We exist في 8 أو 9 بلاد. And I just want to give you a flavor of the size عشان أنا لما سألت برضه كام واحد فيكم يعرف IT Works؟ لا يعني بس الحمد لله يعني we have grown. النهارده موجودين we have a company in the US, we have a company in Saudi وفي الإمارات وفي سويسرا وفي إنجلترا. So can you share with us any early moments كده of يعني لحظات يعني depression أو لحظات يعني إيه الستراجلز اللي كانت موجودة في الأول؟ لأنه يمكن واحدة من الحاجات again يعني the theme of this session is hope و belief. يعني في لحظات معينة لازم أنت اللي تبقى مصدق إن أنت هتكسر الدنيا والناس كلها بتقول لك يا ابني انت ضايع مش هتوصل لحاجه يعني. فيعني I just want to share يعني were there such moments تحس لا هو actually يعني كان في early moments و late moments. يعني انا اعتقد ان واحده من التشالنجز اللي بتقابل يعني الشركات اللي بتتعمل في مصر، واعتقد انه ده بيابلاي للمنطقه العربيه كلها، انه يعني احنا علشان يعني في الاجيال اللي قبلنا ما كانش في سكسس ستوريز كبيره، ففي سكيبتيسيزم يعني في تشكك كبير قوي فينا في نفسنا وفي كل الناس اللي حوالينا انه ممكن حد يبقى ناجح جدا. و يعني دي كانت بالنسبه لي اكبر عائق من اول ما ابتدينا الايكونز لغايه النهارده، انه دايما يعني بنخاف ان احنا نحلم احلام كبيره قوي، بنخاف ان احنا نبص لفوق قوي والامبيشنز بتاعتنا تبقى كبيره قوي. يعني انا في الفتره يعني في الكام سنه اللي فاتوا دول رحت الهند 3 4 مرات. يعني الهند بقى عندها الظاهره دي معكوسه، يعني يمكن علشان شافوا سكسس ستوريز كتيره موجوده في الهند، فدلوقتي الديفولت يعني طالب بيخلص جامعه في الهند مصدق تماما ان هو هيخرج وهيعمل شركه وهيكسر الدنيا وهيبقى احسن شركه في العالم. فانا شايف انه دي اكبر عقبه عندنا، ان احنا يعني لسه عندنا ستراجلز كده ان احنا نصدق ان احنا ممكن نبقى سكسسفول extremely successful on a global scale.
ودي كانت مشكله قابلتنا واحنا بنبتدي، ومشكله قابلتنا النهارده. وعلى فكره يعني ده مش في الناس الاخرى، انا شخصيا I have the same issue. يعني we have to put additional effort كده to believe ان احنا ممكن نبقى successful at a global scale and globally. ما قلتلناش اي depressive moment يعني قابلتك يعني ايه؟ لا يعني هم يعني احنا we went through several phases يعني of growth. الحمد لله في الاول كنا very fortunate. ففي اول كام سنه يعني business was doing very well والماركت ديماند كان قوي جدا، فما كانش عندنا اي ايشوز يعني. واحده من الفترات الصعبه جدا اللي مرينا فيها سنه 2000 و2001 لما حصل الدوت كوم بابل بيرست، واحنا كنا ساعتها مركزين قوي في الماركت في امريكا. فthese were very difficult times يعني. we had to let go of تقريبا 30% كان ساعتها 100 واحد يعني. so we had to let go of 30% of the workforce and we became much smaller and we had to go back to the drawing board to rethink the business model, to rethink the costing and pricing as well. لكن الحمد لله يعني we learned a lot من الاكسبيرينس دي. اتعلمنا to manage risk يعني بطرق مختلفه. فده was a moment. The other moment يعني ان زي ما قلت لكم iCuriosity كانت تاني شركه مش اول شركه يعني. فلما اول شركه ما نجحتش قوي برضه it was a very difficult moment يعني. احنا we had spent الفلوس اللي انا كنت واخدها من اهلي يعني. we had spent a year of very hard work يعني. وكان we had very little to show for it. I think it's important كده to have the ability to go back. وشوية ديون يعني. يعني I think it's important to be able to go back يعني dust yourself off يعني try to get over يعني failures and learn from them and keep going. Thank you for sharing يعني. we'll go back برضه to share يعني sort of your thoughts او ايه اللي احنا عايزينه يعني from these young computer science ambitious people. definitely كلنا عايزينهم يطلعوا يعملوا كل واحد شركه، بس يعني definitely عايزينهم في لحظه من اللحظات يجوينوا شركات يعني. فيعني it's يعني we want to talk about this برضه and actually that يعني we need from them to support the software industry. احمد انت دلوقتي ما تجيش بقى طيب انا اتولدت سنه 76 يعني in like 3 weeks I'll be 34 فهبقى قربت يعني. first of all I meet a lot of Hanan ووائل في events. I think the background and coming from is completely different. يعني انا واحد من الناس اللي كانوا بيقعدوا في اخر صف يعني. واكيد انا عندي 6 سنين I didn't look at computers يعني على فكره احمد كله بيقابلني بيقعد يتريق عليا عشان بقعد اكتب وطول النهار يخطف من البتاع. تلاقيني بنزل بقى فيه تلاقي حاجه فاتحه بتاعك وقعد على بالك. anyway انا اتولدت في القاهره سنه 76. You're a business major يعني. yes it because a bit كانسل المايك هي قلنا المايك هنسمع بعض في ورا كتير جرب كده. ناخد المايك. طب هو المايك بتاعه ولا المايك بتاعي؟ ممكن اديله المايك بتاعي مثلا. نجرب المايك ده. طيب كده كويس؟ كده تمام؟ طيب أنا the way it started it was a bit strange. أنا فاكر كنت في ثانوية عامة يعني my colleagues used to ask هو أنت لو ما جاتلكش هندسة هتخش فين؟ قلت لهم لو أنا ما جاتليش هندسة مين هيخش هندسة؟ سبحان الله ربنا يمكن تدخل في ده. في آخر امتحاناتي في ثانوية عامة وأنا رايح امتحان actually عملت حادثة عربية. I was driving. فدخلت كلية تجارة في عين شمس English section. لسه كنت بحكي بس please whatever I'll be saying here about my education life في الجامعة it's not encouraging anybody to do the same please يعني. أنا فاكر في الجامعة أنا حضرت محاضرتين وسكشن في الأربعة. by the way السكشن اتطردت منه
فعلا بشتغل almost full time. My relation with IT started as ان انا لسبب ما او لاخر كنت شايف نفسي فنان، فقررت اشتري كمبيوتر علشان اتعلم جرافيكس واعمل جرافيك يعني I have nothing to do with that. ده مش فنان خالص، بس يعني حسيت بكده وهعمل بقى 3D movies وانسى انت يعني طيب I went انا my father has a company. فاكر لما كنت بروح له في الاول كنت بتعامل انا ابن المدير، ابن صاحب الشركه. It was like something hilarious. I really hated it. فقررت ان انا ابني completely on my own. نزلت اشتريت الكمبيوتر، فشلت في الكمبيوتر ده بعد شهر ان انا ابقى جرافيكس ديزاينر. I didn't realize anything out of it. بس فاكر الراجل اللي كنت بشتري منه الكمبيوتر قال لي do you want to work as sales؟ قلت له مش عارف I don't know. يعني it was I was actually buying from him my PC and he told me I want you to work with the sales person in the company. At the time I was 17. I'm not sure يعني I'm 33, maybe some people think I'm a little bit younger. ما عرفونيش فكان imagine شكلي كان عامل ازاي وانا عندي 17 سنه working as a sales person. فابتديت في خلال فتره الجامعه قعدت اشتغل في الشركه دي. This is why انا مبسوط جدا. انا شفت ناس كتيره as students وبيشتغلوا. كانت بتبيع PCs mainly وبعض الحاجات البسيطه للشركات. المهم قعدت اول 4 اشهر ما بعتش حاجه بس عشان نبقى متفقين which was the very first depressing moment for myself. و I realized ان انا مش عايز اتعامل مع individuals. I just don't want to sell PCs للindividuals. فقررت ان انا هنزل ابيع لشركات. And again you can imagine what kind of depressing moments that would happen when somebody at the age of 17 بيخبط على باب كوكاكولا مثلا طالب يقابل اي. At the end of the day, يعني I believed so much that this is a field I really like, and definitely I want to make a difference. At that time, Microsoft يمكن معانا أحمد عادل من Microsoft هو كانت لسه بتريليز a new era. It was the real new era of client server وحاجة جديدة خالص في الاي تي. At that time أظن أنا ما كنتش بحضر زي ما بقول لكم، بس أنا كنت بقرا كتير جدا جدا جدا. كنت بقرا بشكل غير طبيعي في الاي تي في التكنولوجي. ف I started to visit customers بشكل جديد خالص، بتكلم completely different language، بحاول افهم المشاكل اللي عندهم. I tried to position to them النيو تكنولوجي اللي بنتكلم عليها. كانت ساعتها as far as I can recall مايكروسوفت لسه منزلها ويندوز on the client side 3.11 maybe ويندوز NT مش عارف 3.4 حاجات كده يعني ما علينا ما كانتش بتشتغل. المهم ف at that time I started to attract customers. ابتديت ابيع شركات رأس شركات كبيره زي التكنولوجي. ابتدت الشركه اللي انا بشتغل فيها تبقى حاجات جديده خالص. My sales manager او مديري left that company كنت في سنه رابعه وهتخرج. لما اتخرجت surprisingly كنت جايب تقدير جيد جدا. كنت ال20 على الدفعه. لما دخلت ابويا على فكره من حقه يقول اللي هو عايزه، احنا نصدقه طبعا يعني حضر الدين وبتاع ضغط يعني سيوه بتاع شركه كبيره ونصدقه يعني. حكيت له عن الكلام ده، قلت له ان انا يعني جبت جيد جدا. قال لي انا هرفع قضيه لوزير التعليم السيد. المهم ف I decided ان انا I will compete. I'll have a company. At that time I didn't have any financial resources like what I said, but I had my customers. ف I signed a support contract مع customer. انا فاكر انه كان ب 80,000 جنيه الكلام ده من زمان. يعني you signed يعني as a person. رحت الاول قلت له انا عايز اجر منك اوضه في مكتبك. I made sure to really pay it. I had a co-founder with me. We started. We went تحت الكيان القانوني بتاعه. We signed the contract. اخذنا down payment. ووضبنا الاوضه وحطينا فيها PCs وعملنا فيها training center. It was the same room. كان بيتاخد فيها training بالليل وكنا الصبح بنقعد. Okay, this is how we started. At that time الماركت كان مختلف عن النهارده شويه. كان في شركات كبيره قوي. At that time. Let's call it this way. اسماء كبيره وناس بدل مش طايقين نفسهم. It was the time when Microsoft was starting
نسمع عن جيتس الراجل اللي ما بيلبسش بدله very young people very passionate people new technologies are coming out so we decided we will master that we will be the best when it comes to this club. الكلام ده انا فاكر ان هو كان سنه 97 سنه 2000 كنا at the time we really became at the time the best in country في القصه بتاعت المايكروسوفت سيرفرز. كنا بنشتغل مع اكبر شركات في مصر بلا استثناء. It was 3 years كان عددنا 9 وكان اكبر واحد في الشركه يمكن عنده 24 سنه. يعني we used to visit customers انا فاكر يعني لحظات ندخل انا احمد انت احمد يعني احنا بنتكلم يعني at the time I looked very young انا والناس اللي معايا بس we used to do miracles. The only reason behind it is ان احنا we really believe ان احنا we can do something much bigger than what we are. We had a dream and now we'll definitely change what we are and we will be bigger. فاكر ان انا حضرت اول لما اتخرجت ده كان اول واخر تكنيكال كورس اخدته في حياتي. At the time كان Windows NT4. I really wanted to know what is that all about. حضرت وخرجت منه وابتدينا نبيع القصص دي ونشتغل فيها واشتغلت في فورم تيم. At the time let me tell you ما كانش عندنا clear vision عايزين نوصل فين، ما كناش فاهمين business وفاينانشالز ويعني ايه شركه هتكبر ويعني ايه ايكونومي ريسيشن وجلوبال، مش عن حاجه خالص من الكلام ده. All we knew ان احنا we want to do something definitely bigger than what we are. At that time ما كانش في اي حد خالص حوالينا including family members believed ان احنا we can do anything. انتوا شويه عيال صغيره بتلعبوا في الاخر الدنيا هتقفل منكم and you will definitely grow. By time we started to grow. We started to realize and now we need to have more of a training, more of real life training. I was lucky, I was surrounded with great people, my team. I was surrounded with... How big was your team, Ahmed Sorry? سنة 2000 كنا بس. دلوقتي انتوا كام واحد؟ 205. Currently I have 250. We deliver projects in around 24 countries across Middle East and Africa, a couple of countries in Europe. Maybe 70% من revenue بتاع الشركة أو حجم أعمال الشركة بيتم بره مصر. كل الناس اللي بتشتغل معانا. What's your line of business? Because you mentioned بس إنه يعني كان focus on training. I know that they expanded their. At that time we started doing training, we started doing professional services as implementation services, the Microsoft server products. Then we really started to evolve. ابتدينا نفهم يعني ايه شركة وابتدينا نفهم يعني ايه services وابتدينا نفهم يعني ايه منظمين وبروسس وكواليتي and the whole story that any company evolves has to go through. كنا بنتعلم بسرعة قوي لأن احنا we have the passion. يعني and if there is a message I'm passing here, it's just a belief. أنا passion. يعني and if you really believe it and if you are sure of your own capabilities and the capabilities of people around you, your team, ما تسمعش اي حد خالص هيقول لك because you will definitely. هل في حاجة أنت يعني عملتها بشكل معين لو رجع بيك الوقت تعملها بشكل مختلف أو تتعلم؟ أكيد وده الفرق. يعني احنا ابتدينا يمكن زي إيه؟ حاجات كتير قوي. يعني احنا ابتدينا with literally no experience literally no experience يعني حاجات كتير. احنا يمكن جزء كبير من الحاجات اللي عملناها بكمية الحاجات الغلط اللي عملناها جوه شغلنا. يعني احنا ابتدينا فريش جراجويتس اكشلي قبل ما نتخرج. النهارده الواحد يجي يبص على ورا decisions of businesses كان هو يعملها hiring anything that is in a company اتعلمناها along the